السلام عليكم ورحمة الله، أهلا وسهلا فيكم حبايب. رجعت لكم بفيديو جديد. حبايبي اليوم راح نتكلم عن مشروب الشتاء. طبعا مشروب كتير ممتاز، بيعالج كتير من الأمراض، وأنا صراحة بفضله في فصل الشتاء. طبعا من أهم المشروبات اللي بتعالج مشاكل الجهاز التنفسي ومشاكل الجهاز الهضمي، وكمان أشياء ثانية راح أعطيكم التفاصيل إن شاء الله بعد الفاصل. تابعوني يا حبايب لمعرفة المزيد. فضلا وليس أمرا أن تشترك معنا في القناة وتفعيل زر الجرس، ولا تنسوا الوضع على لايك أسفل الفيديو. طيب حبايبي، بالنسبة للمكونات لهذه الوصفة وهذا المشروب، النعناع، والجميع بيعرف هذا النعناع. طبعا النعناع البري طازج وأخضر، إكليل الجبل أو ما يعرف بالروزماري، فوائده كتيرة كتيرة كتيرة، ممتاز جدا. أيضا أوراق البابونج أو عشبة البابونج الخضراء، طبعا في منها مجففة استعملناها قبل هيك، لكن في منها مجففة. حبايب، هذه الوصفة وهذا المشروب مفيد جدا للجسم بشكل عام، مفيد جدا بفوائده الكتيرة. خلينا نتكلم بس شوية عن أهم فوائد لهم بشكل عام، لأنهم هذه تعتبر الأعشاب عطرية ولها رائحة مميزة، وكمان بترتبط بالعديد من الفوائد الصحية. فنبدأ بحسب دراسة طبعا إنه البابونج اللي تكلمنا فيه قبل شوية بيساعد في تخفيف آلام الصداع النصفي. الناس اللي بتعاني من الصداع النصفي هذا ممتاز جدا المشروب لهم. وكمان بعزز المناعة، الجهاز المناعي، بكافح نزلات البرد والإنفلونزا. لهيك احنا بنحب نشربه كتير في فصل الشتاء عشان نخفف من الإصابة بالإنفلونزا أو الرشح أو الزكام، لأنهم هدول الأعشاب، وهي الأعشاب لها خاصية كمضادة للبكتيريا، مضادة قوي كمان. بيعالج كمان الحالات المرضية للجهاز الهضمي، الناس اللي عندها إسهال ومغص أو قولون عصبي، وكمان عندها غثيان أو اضطرابات في المعدة، ممكن إنه نحن نشرب هاي الأشياء، بالإضافة إلى مشروب كمان عشبة المرامية نضيفها لهي الأشياء. راح كتير كتير تساعدكم حتى على طرد الغازات والمشاكل في الجهاز الهضمي، عسر الهضم. ممتاز جدا. كمان لو في تقرحات في الفم يا حبايب، ممكن تعالج التقرحات هذه من خلال استعمال هذا المشروب كمضمضة. يعني انت تحاول تخليه اكبر قدر ممكن من الوقت في الفم، حتى انه تعمل علاج لالتهاب اللثة، للتقرحات، لمشاكل الاسنان. بالنسبة للأعصاب، مهدئ جدا للأعصاب والقلق والتوتر. الناس اللي عندها دائما ستريس وطبيعة العمل عندها ستريس فيه، لو شربت هاي كاسة منه راح يكون كتير ممتاز لكم. واخر اشي وما بدي اطول عليكم، انه بيخفض مستوى ضغط الدم والكوليسترول في الجسم. طبعا مش بيوم وبيومين، لكن المداومة على هذه المشروبات بتعمل على خفض نسبة الكوليسترول في الدم. اضيف معلومة جديدة، طبعا اتكلمت انا بفوائد البابونج، اضيف بس معلومة زيادة عن الكليل الجبل. هو نفس الشغل بيشتغل، لكن في شوية زيادة، انه ممكن السيدات اللي عندهم دورة شهرية ممكن يشربوا منه بكثرة شوية. بيساعد على تحسين الدورة الشهرية وتنظيمها، وبيقلل ايضا عسر الهضم وطارد للغازات، نفس مبدأ ونفس فكرة البابونج. كمان بحافظ على صحة الكبد والانزيمات. وبالنسبة للنعناع اكتفي بس بمعلومة زيادة عنهم، انه ممتاز جدا لمن يعاني من القلق والتوتر الشديد او الصداع النصفي. هاي الاعشاب العطرية فعاليتها كبيرة يا حبايب جميعا في موضوع علاج الكثير من الامراض. خلينا نطبق الوصفة وما نطول عليكم اكتر. انا يعني قمت بغسل، طبعا انا ما بحب اغسلهم الا عند الاستعمال. قمت بغسل يعني اوراق من النعناع واكليل الجبل والبابونج. بنجيب ماء مغلي، بنضع طبعا هاي الاعشاب كلها في هذا الوعاء، ولازم نتركها شوية حبايب لحد ما يعني تغلي، نكمرها، لأنه هذه طبعا تحتوي على زيوت عطرية. طيب حبايبي، بس نسيت أقول لكم شغلة واحدة. شايفين البخار هذا اللي بيطلع؟ هذا البخار مفيد جدا للناس اللي عندها مشكلة في الجهاز التنفسي وتهيج، ممتاز جدا. كمان حبايب ممكن يستعملوا هذا الموضوع للبشرة، الناس اللي عندها هالات سوداء، زوان، شغلات زي هيك. خلينا نحضر مشروبنا حبايب.
راح أنا أستعمل العسل ك يعني محلي لهذا المشروب. تمام. الآن خلينا نشوف إيش اللي بده يصير. تمام حبايبي، هاي الكاسة زي ما احنا شايفين ندوب بس العسل فيها شوي. هذه يا حبايبي الكاسة الممتازة جدا لعلاج اللي احنا ذكرناه من المشاكل والأمراض. حبايبي هذا المشروب أنصحكم بشربه مرتين في اليوم، وتستمروا بهذا المشروب يعني لعلاج المشاكل اللي أنا قمت بذكرها يعني في الفيديو. أتمنى يكون عجبكم هذا الموضوع حبايبي. لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعلوا زر الجرس، تضغطوا لايك أسفل الفيديو لمزيد من التشجيع. انتظرونا إن شاء الله بموضوعات جديدة. إلى اللقاء.